الخوت، اليوم نهار جديد وفيديو جديد مع ال matériel ديالي جديد. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ انا غادي نقول شي هضره، يلا سكتني. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى الفيديو يعجبكم في احسن الاحوال وانتم على خير وبخير. الخوتي الكبيدات ديالي، انتم خوتي قولوا لي بالصحة السنيسله، خديت السنيسله هذه. انتم خوتي الحويقات ديالها، خرج خديت شي مشتريات. ايوا قلت على الشعر ما ديروش عليه، راه ديما كندوش تدواش. مشيت الحمام عاوتاني البارح، ها هو بخير الحمام. يلا دهنتو الزويته، خديت واحد المشتريات نحلوها. والله الا هذا انا نحلو معكم، شوفوا كي داير. المهم نحلو السروال. هانتوما خوتي، هذا body مشيت جلبات. هانتوما المعايير ديالو كي كيجي. انا كيعجبني شي حاجة ديال الدانتيل، الكميمات زوينين. شوف تبارك الله، نتوما كيشوف كيتجبد، هانتوما كيتجبد كلشي واعر. السريول ديالو عاوتاني ها هويا، عنده هاد الشبيكات هنايا عاوتاني ديال الدانتيل. ها هي اخوتي كتحج لي البات تحت منطوات زوينين، كل ماشي manteau طويل هكا. هانتوما خوتي هادو عرفتي تمشي للحمام وغادي نلبسو. هاد مرة مرة يضرب راسو، علاش لا؟ خديت قررت اخوتي غندير الشد. خديت اول شد ليا هو هذا، خديت هو اللي بغيت نقول له الثمن، نقول لكم الثمن. خديت الشد هذا زوين، ماركة زوين وكبير تبارك الله، و deux faces عندهم جوج بحال جوج وجوهه. الثوب ديالهم واعر تبارك الله، الثوب ديالهم كي داير. خيصو معاكم ولا خوتي الجمعية ديالنا. انا كيجي انتما غالبية كتشوفوا الجدود ديالي في هاد النوع، انا كيجيني هاد النوع بزاف كرتاح اليوم. انتما سي بعدك ايمن، انتما شوفوا الشد هذا عاوتاني تقريبا في هاد النوع هذا، ما الكحل سبحان الله كنت ناخذ الكحل ما عجبنيش هذا. شو ناسب لي حتى الجلابه ديالي، ها انت لبست مع جليبه وما بغيتش نزيد واحد اخر، قلت خلي تن ان شاء الله نتكسى ولا فصلت شي جليبه نمشي نشري غير جديود. هذا راه تلبسيه مع هاد شي حاجة في هاد اللويل، تلبسيه مع البارد، تلبسيه مع المية. المهم زوين، ثوب زوين مهلهل. شنو اخر خديت؟ خدينا واحد الحلوة، انت دابا تجي حلوتك ما خصكش ناكلها. كندير ما نسيك غيكاها عندها مرادة. صايبنا واحد الكيكه اخوتي واعرة، بغيت ما صورتهاش معاكم. لا بيض لا بيض لا نسيتها بالماء، هادي غير بالماء واعرة. واش كتصايبتو راسي واش الطريقة نصايبها معاكم. لا بيض لا حليب لا ضروري، غير المهم نقول لكم نخليها ما خسرش. قلت لكم ما غاديش نحرق المراحل اللي عجبتكم وعجبكم، هي كتجي ولا مذاقا وشكلا، مذاقا وشكلا. المهم اخوتي خديت هذا باش ما يتخلطوليش. هذا بندوش واعر، انا نخليها بقات غسل بها راسي، نحطو بيت نعس ديالي واعر. خديت ريحه ديال اللحم، كاينه غوصيه وكاينه هذه. واعرة ديال اللحم كلشي. دايرة في biberon ديال الدري صغير والله العظيم. خديت واحد ال pack فيه gommage ديال الوجه، فيه gommage كيطوش هادشي، فيه gommage وفيه هادي البنات انا نوريكم، فيه الصابون ديالو. ضربتني ضربه نمك. هادشي هذا 100 درهم، والله الا 100 درهم. ماما شوفو ما خدامش. خصك تلصق السخانه. ها؟ خصك تلصق السخانه. لاصق الوضع. كيف كدير تحل هادي؟ وقيلا الحجر السلاو. شنو هادي فين؟ فهمتيني؟ الحجر وقيلا السلاو. كيف كدير يخرج الماء؟ هذه ما عرفتش. اش كنوريكم؟ هادي ما كيدير الصبر ديالي. عاد عرفت لها كدير هكا وحط. حيدي يدك، حيدي انا كنصور. هز حتى كنصور. غير شوية كيحك. باش تقدي شنو؟ ديابت. منا ماساج منا كلشي. شي نشوفو. صراحة جربتها غير في يدي، كانت زوينة، كترطبت ليا يدي. يعني انا خديتها زعمت خديتها بصراحة. نتوما قلت خوتي نشارك معكم شي حاجة. المهم خوتي نمشي نغسل وجهي بصراحة. ها نتوما شوفوا النتيجة بصراحة، والله الا كنت الحنيكات كيتنوروا نتيو. خدينا بين جوج راسنا، شنو خدينا اخر؟ هذا هو المشتري ديالنا اليوم. ايوا خوتي هذا هو المشتري ديال اليوم. صافي هادشي اللي خديت. ايوا خوتي هذا هو المشتري ديالنا اليوم. نتمنى تقبلوا عليا وتقبلوا على القناة ديالي خوتي المتواضعة. نتوما قناتي متواضعة. وجاتنا واحد الريحة cadeau حتى هي ما نوريوها، علاش ما نشاركوهاش cadeau. كانت لاكيطه اللي كيعيبني. خدينا هذه جابوني cadeau ديال برا، ولكن عادي ماشي مشكل. وكلاكيطه ما اي حاجة غادي نشاركها معكم. طال ولدي يتمشى بها في الدار. خوتي les likes الله يسهل عليكم، بغيت ربي يفرج عليكم اخوتي. ما les likes les likes les likes ما تنساوهمش. كومونتيرات شحال ما درتو من les likes ديال commentaire باش ولا تعاونوا مع هاد القناة الصغيرة اللي فيها تباس، وما تسمعوش الهضرة الخاويه اخوتي بان كذا ما كذا. المهم ما غاديش نهضروا عليها.